اللي ما غاديش يحضروا. اوكي دونك في هذا لو كور دونك لو كور ديالنا هو لا ميكانيك دي بوان ماتيريال. دونك la mécanique du point matériel. Donc, شكون اللي بإمكانه يعطيني في نظركم علاش نهضروا على هذا لو كور هذا، شنو هما لي مو كلي اللي غادي نحتاجهم في هذا لو كور هذا. دونك غير نتوما فاش كنقول لا ميكانيك دونك اوتوماتيكمون شنو هما لي مو كلي اللي غادي نستعمل في هذا لو كور هذا. دونك بإمكانكم تكتبوا. دونك أول حاجة بويسك غادي نهضر على لو موفمون. دونك شي واحد يكتبها. اوكي زيد. Yalla, zid le mouvement. Donc, mécanique qui dit mécanique du mouvement. Donc, à partir de la dynamique. Donc, je ne sais pas qui se bloque le mouvement. Je ne sais pas le mouvement. La force. Il y a des forces, mais je suis un mouvement. Donc, la vitesse. Donc, la partie. Donc, il faut la force. Il faut la partie de la dynamique. Okay. La partie là, la cinématique. Donc la cinématique, il y a tout simplement le mouvement sans s'intéresser aux forces. Là, on a les forces. Ok, mais on a les forces la partie là de la cinématique. D'accord. Donc vitesse, on définit la vitesse. Des définitions bien sûr, ماشي بحال داكشي ديال الباك، حيت دابا غادي نزيدو ندخلو 3 ديمونسيون نعقدو شويه الامور، مي كيبقى داكشي ساهل. اوكي دونك هنايا نشعل الشاط كيبان ليا كبير، مازال الدراري كيدخلوا دونك عليها كنقطع مرة. دونك 5 دقائق الاولى غادي نخلي. دونك فيتاس قلنا اكسيليراسيون، شي واحد كتبها. زيد لي فورس قلنا كتبتهم في الاول، دونك هادو هما لي موكلي اللي غادي نهضر عليهم. قلنا لي موكلي فيتاس اكسيليراسيون، وغادي نهضر على لا بوزيسيون بيان سور. الموضوع هي اول حاجه كنهضر عليها في لا ميكانيك. غادي نهضر على لو ترافاي، غادي نكتبوه الفوق. لو ترافاي ديال واحد لا فورس. اوكي دونك سي اون غروندور كتكاركتيريزي لينيرجي. لا بويسونس. اوكي دونك راكم عارفين شي شويه بعدا. لا بويسونس énergie bien sûr. الا هضرت على لا بويسونس اوتوماتيكمون كنجبدها من لينيرجي. لا بويسونس هي لينيرجي باغ يونيتي طون. زيد دونك ديزاكتيفو الميكرو بالنسبه للدراري يلاه دخلوا جداد. دونك ايوا دخل جديد ديزاكتيفي الميكرو. اوكي دونك هادشي كامل غادي نهضروا عليه في هذا لو كور ديال لا ميكانيك دي بوان ماتيريال. دونك اول حاجه دونك باش نحطوا لوردر دي شوز. دونك شابيتر 1 دونك نعطيكم غير كيفاش غادي يكون هذا لو كور هذا. شابيتر 1 غادي نشوفوا رابيل سور لو كالكول فيكتوريال. دونك غادي نشوفوا كالكول فيكتوريال. علاش غادي نهتم غير بلا بارتي ماتيماتيك ديال لي فيكتور؟ حيت بيان سور لا فيتاس و لاكسيليراسيون و لا بوزيسيون سو سون دي فيكتور. دونك عليها خصني ان كور دو ميكانيك خصني تعرفوا نبدا بلي فيكتور. نشوف لي فيكتور. دونك اغلبيه اللي غادي تشوفوا هنا ديجا شفتوه في الباك. شنو هو البرودوي سكالير اونتر دو فيكتور، كيفاش كندير لاديسيون ديال دو فيكتور، ملتيبليكاسيون ديال واحد الفيكتور بار سكالير اكسيتيرا اكسيتيرا. اوكي لا بارتي الثانيه او الشابيتر 2 هنا كما قلت لكم غادي نهضر على لا بارتي سينيماتيك. اوكي لا سينيماتيك دو بوان ماتيريال. Ok, donc cinématique, ça veut dire quoi? ما غاديش نجبد الحس ديال لي فورس. با د فورس، ما عنديش لي فورس. اوكي دونك فهاد لا بارتي ديال السينيماتيك غادي نشوفوا كيفاش كنلقى واحد البوان في ليسباس. اوكي شنو هما لي كوردوني اللي كنستعمل. لحد الان نتوما حد الباق قريتوا واحد لي كوردوني كارتيزيان. دونك دابا غادي ندخل واحد دو تيب ديال لي كوردوني اللي تشوفوهم جداد اللي هما لي كوردوني سيلندريك و سفيريك. دونك كارتيزيان هي هذيك اكس اي زائد y جي زائد زد كا. دونك هذوك اكس y زد ديكارتيه. اوكي الشابتر 3 غادي يكون سينيماتيك
bien sûr غادي تكون la partie 2 ديال cinématique. Donc هنا غادي يكون في هذه la partie غادي نهضروا غير على le système des coordonnées واللي غادي نحاول نهضروا عليه اليوم الى قدنا الوقت. système de coordonnées. Donc غادي نشوفوا les coordonnées cartésiens. قلنا cylindrique هادو هما جداد، او سفيريك اللي ما عمره ما كيتحط. هاي كتقرا وصافي، ما حنايا نديطايو او كاو. داكور. ابري فاش كنساليو مع السينيماتيك كتجي الشابيتر 3 ولا 4. دونك نديرو الشابيتر 3 احسن. الشابيتر 3 هو لا بارتي سينيماتيك. غادي نشوفوا نهضروا على لو شونجمون دو ريفيرونسيال. دونك غادي نعرف من بعد، دونك قبل ما ندخل بيان سور الكور غادي نهضروا شويه على الريفيرونسيال، شنو هو لو روبير اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك هادشي ديجا شفتوه، مي غادي نعاودوه دون مانيير اللي شويه ماتيماتيك. دونك نشوفوا شونجمون دو روبير. دونك هنا شنو كنقصد بالشونجمون دو روبير ولا شونجمون دو ريفيرونسيال؟ هي كدير عندك واحد البوان. دونك دابا عرفتوا لو بوان يعني نقطه عندها كاركتيريزي باغ اون ماس. دونك هاد لو بوان انت كدرسها في واحد لو روبير تسميه R0. الا بغيت ندرسها في واحد لو روبير R1، كيفاش ندوز من هاد R0 ل R1؟ دونك كاينين دي ترانسفورماسيون ماتيماتيك حتى هما غادي نشوفوهم. داكور. دونك لي كيسيون نهيلة عندها بروبليم ديال الصون. دونك اللي عنده شي بروبليم غير يخرج ويعاود يدخل. دونك بارفوا غير كتدخل، سينون كتسالي لي بارامتر ديال لو صون. اوكي، كتكليكي على داك ليكون ديال لو صون وكتحاولي تشوازي من باغي يخرج لو صون من البي سي ديالك ولا ماشي باف اكسترن اكسيتيرا. داكور. دونك مازال الدراري كيدخلوا. دونك مور شابيتر 3 كاين شابيتر 4. اوكي، دونك شابيتر 4 غادي نخرجوا من السينيماتيك وغادي ندخلوا دابا للديناميك. دونك ديناميك غتكون فيها واحد شويه ديال لو طون، فيها الزمن. اوكي، دونك ديناميك دو بوان ماتيريال، دو بوان و لي فورس بيان سور. دونك شنو هو لا لوا اللي فيه لا فورس؟ شنو اللي هو الا عقلتوا عليهم اللي كتكون فيهم اف ايكال شي حاجه ام ا؟ شنو كيتسمى؟ لا فورس ايكال لا ماس فوا لاكسيليراسيون. كيتسمى غادي نشوفوا لي لوا ديال عمنا نيوتن. داكور. دونك نعاود ندخل الدراري ديزاكتيفي الميكرو اللي دخل جديد. اوكي، دونك ديناميك دي بوان ماتيريال. ابري غادي نشوفوا لي تيوريم جينيرو، حتى هي بارتي كبيره في الديناميك. دونك شابيتر 5 حتى هي غادي تكون ديناميك دي بوان ماتيريال. مي غادي نشوفوا لي تيوريم، واحد لي تيوريم ديجا شفتو شي وحدين في الباك، ما عرفتش كملتوا البروغرام ديال لا ميكانيك ولا لا. تيوريم ديال الانرجي سينيتيك والانرجي ميكانيك، تيوريم جينيرو. دونك اغلبيه كمل البروغرام ديال لا ميكانيك ديال الباك. دونك حالو تكون هاي ديسكسيون لوا نيوتن نون. اوكي، دونك اغلبيه ما كملش البروغرام. داكور. دونك ماشي مشكل، حنا لوبجيكتيف ديالنا ان اي حاجه درناها ما فهمتيهاش كتقولها. المهم انا غادي نحاول نبسط ما امكن. داكور. دونك كلشي عنده مشكل في الميكانيك ما كملتوش. داكور. دونك غادي نبداو بلو كالكول فيكتوريال. يعني شنو هي المات اللي غادي نحتاج في هذا لو كور ديال السينيماتيك كما قلت لكم في لا فيزيك. دونك في لا فيزيك عندي دو غروندور. اوكي، دونك نامبورت كيل اليمون او نامبورت كيل غروندور فيزيك كتنقسم لجوج. سواء غادي تكون ان سكالير يعني caractérisé par un nombre, donc un scalaire. Donc il a besoin d'atteindre une définition. C'est une grandeur مالا واحد المقدار فيزيائي. C'est une grandeur totalement définie. كتكون définie بواحد العدد totalement. شكون اللي عطاني un exemple défini par un nombre. OK. شكون اللي عطاني exemple ديال سكالير شي مقدار فيزيائي كنعبر عليه غير بعدد، ما كنجيش قدام متجهه. ما كاين ما احسن من لا ماس، كنقولوا 14 كيلوغرام، ما كنقولوش 14 كيلوغرام نحو الاعلى ولا نحو الاسفل. اوكي، ولا نحو اليمين ولا نحو اليسار.
زيد لا تمبيراتور حتى هي سي اون غروندور اللي هي سكالير، خصني غير عدد اللي هي 14 سي ولا 15 سي ولا 25. لينيرجي حتى هو كاركتيريزي بواحد العدد، لو فوليوم، الحجم اكسيتيرا. اوكي دونك هاد لي غروندور فيزيك كنكاركتيريزيهم بعدد واحد وواحد لينيتي خدامو بيان سور. ندوز دابا في لا فيزيك عندي دي غروندور اللي الا زدت اون انفورماسيون على لا ديريكسيون كتكون لانفورماسيون بلي كومبليت. دونك عطيني شي اكزومبل ديال دونك ندوز قلنا ان فيكتور. دونك الا بغيت نعطي اون ديفينيسيون دونك est une entité مالا caractérisée باش بواحد l'origine, une direction, un sens, واحد l'intensité. OK, est une entité mathématique bien sûr, واحد كائن رياضي mathématique définie OK définie. كتبان لكم الكتابه ديالها بعدا ما كنقراش لي كومونتير كامل. اوكي داكور نحيد هاد لا ديسكوسيون ونعاود ناكتيفيها حيت اوكي دابا مزيان. لا ماشي هادي ديسكوسيون اوكي هكا كتبان كبيره ما عرفتش علاش. سي بون اوكي دونك شنو قلنا الفيكتور اون انتيتي ديفيني بواحد كنعرفها بواحد لوريجين، خصني لوريجين ديالها ديال المتجهه، لا ديريكسيون دونك الاتجاه، لو سونس المنحى. دونك الدراري اللي عندهم مشكل ديال الفرونسي ما كانوش بيو فكنحاول نترجم في نفس الوقت. لانتونسيتي اولا الشده دونك لانتونسيتي اولا كاين اللي كيسميها لا نورم او كاين اللي كيسميها لو موديول بحال هادو كاملين نفس الحاجه اللي هي الشده اللي هي الطول ديال هذيك المتجهه هذه. دونك عاوتاني في لا فيزيك عندي مثلا فاش كنقول لك واحد لا فواتور ولا واحد لوبجي واحد لا فواتور غاديه ب 100 كيلومتر باغ اور ياك، ولا قلت لك زدت لك عليها فيغ ليست مثلا ولا فيغ لا غوش، شنو هي لانفورماسيون لا بلي كومبليت؟ واش غادي نقول لك 100 كيلومتر ونوقف 100 كيلومتر في الساعه، ولا الا قلت لك 100 كيلومتر باغ اور وقلت لك لا ديريكسيون فين غادي؟ شنو هي لانفورماسيون لا بلي كومبليت في نظركم؟ واش الفيكتور ولا غير 100 كيلومتر باغ اور اللي هي سكالار؟ كنظن بلي سون لي دو. دونك الا عطيتك لا ديريكسيون زائد لو موديول راه بحال الا كنعطيك اون انفورماسيون بلي كومبليت. دونك في لا فيزيك عاوتاني كاينين دي غروندور فيزيك اللي خصك ضروري اتجاه باش كتكون المعلومه كامله كما كنقول. داكور دونك عطيوني شي دي غروندور واحد اخرين غير لا فيتاس. دونك لا فيتاس كرمز لا فيكتور، Le poids. accélération, le poids, ou le poids chinois, donc plus généralement, les forces. Donc la force مهمة بزاف. مثلا إلا قلت لك هذا لوبجي هذا واحد البلوك ياك واحد البلوك اس طبقت عليه une force de 100 نيوتن وقلت لك مثل لي هاد لا فورس هذه. دونك أول حاجة غادي تسول راسك واش 100 نيوتن الفوق حيت ماشي بحال إلا طبقتيها هنا هذا غادي يتحرك لهنا، طبقتيها الفوق غادي يتحرك الفوق. دونك خصني ضروري نعطي اون بوين دابليكاسيون فين نطبق هذيك 100 نيوتن، الاتجاه ديالها وبيان سور لانتونسيتي ديالها اللي هي هاد 100 نيوتن. اوكي دونك في لا فيزيك لا فورس خصني ضروري الاتجاه ديالها ويعني خصني نعبر عليها بواحد المتجه. سي بون دونك حاولوا ديزاكتيفو الميكرو. دونك المشكل ديال لي سيونس. اوكي دونك هادشي نورمالمون كتعرفوه. غادي نحتاجوا واحد نوسيون واحده اخرى اللي هي لا نوسيون ديال الفيكتور يونيتير. اوكي دونك شنو هي ان فيكتور؟ دونك نسيت ما مثلش متجهه. دونك متجهه كتعرفوها شي حاجه بحال هكا كاركتيريزي باغ واحد لوريجين une certaine direction etc etc. دونك الا بغيت نعرف الفيكتور يونيتير دونك الفيكتور يونيتير هي واحد الفيكتور اللي الموديول ديالها مالها est égal à l'unité est égal à 1. Donc n'importe quel vecteur في l'espace euclidien
في مثلا بامكاني ناسوسي ليها واحد الفيكتور يونيتير اللي عندها نفس الاتجاه ديالها. دونك كومون اون لا ديفيني؟ دونك شنو كدير تو سامبلومون الفي ديالك المتجه ديالك وتقسمها على الموديل ديالها، كتعطيك الفيكتور يونيتير اللي غاديه مع في والموديل ديالها ايت ايغال ا. سي بون. دونك نابورت كيل فيكتور بغيتي تخرج منه واحد الفيكتور يونيتير، شنو كتشد هذاك الفيكتور ديالك وكتقسمها على الموديل ديالها. اوكي. دونك هاد الفيكتور يونيتير غادي نحتاجوها بزاف. بيان سور كاين دو تيب ديال لي فيكتور كنسميوهم لي فيكتور ليي. دونك فيكتور ليي هي فاش يكون لوريجين ديالها الي فيكس. اوكي. وكاين الدوزيام تيب دونك نبتداو نحطوهم واخا ما غاديش نحتاجوهم بزاف، نحتاجوهم في لا ميكانيك سوليد. دونك لي فيكتور كينقسموا حتى هما لجوج دي زاكسي ديال الميكرو لا ذلك. دونك فيكتور ليي، دونك نحاول des axes du micro. OK. Donc, vecteur lié. Donc, le vecteur lié, il a qu'à l'origine ديالها ما كيتحركش. مثلا هاد او هذا اللي فيكس. دونك هاد فير غادي تكون ليي، حيت l'origine ديالها ما كيتحركش. دونك l'origine فيكس. وفوقاش كنهضر على فيكتور غليسون، هي بيان سور الا كانت الفيكتور l'origine ديالها حتى هو كيتحرك غادي معاه، يعني الفيكتور حتى هي كتحرك. اوكي. دونك هادو ما غاديش نحتاجهم كما قلت لكم بزاف. ندوز دابا لي زوبيراسيون سور لي فيكتور. دونك لي زوبيراسيون اغلبيه تكونوا ديجا شفتوهم في الهندسه الفضائيه ديال الباك. دونك اوبيراسيون، دونك غادي نحاول نزرب شي شويه. دونك نتوما الا شفتوني زربت بزاف وقفوني غير باش ندخل السينماتيك باش نعطيكم او موان ديك الدخله ديال السينماتيك. اوكي. دونك الا شفتوني زربت بزاف قولوها لي باش ناخذ الوقت. اوبيراسيون سور لي فيكتور. OK. Donc, on dit que le vecteur OA, par exemple, les coordonnées de là, il y a XA, donc coordonnées cartésiennes, parce qu'on fait X ou Y ou Z, XA, YA ou ZA. OK. Donc, on dit là, OK, on dit le vecteur 3 dimensions. Imaginez, il y a OA. Donc, à OA, on a trois الإحداثيات. On a XA. إذا درتي الإسقاط على نفترض بأن هذا هو Y A، ودرتي الإسقاط على Z كتعطيك Z. بيان سور هذا لو روبير هذا لاكس أو إكس الفيكتور يونيتير اللي غاديه معاه كنسميها هي إي، لاكس أو Y الفيكتور يونيتير اللي غاديه معاه هي جي، ولاكس أو Z هي كا. أوكي. دونك هذا كيتسمى ان روبير ديسباس. دونك كاين في لي كونكور شي بعض المرات كيحطوا لي كيسيون كيقول شنو هو الفرق ما بين لو ريفيرونسيال المرجع وما بين لو روبير. دونك شكون اللي عارف الفرق ما بين لو ريفيرونسيال و لو روبير؟ دونك لو ريفيرونسيال هو ان فيت ان روبير سباسيال يعني اي جي كا بلس ان روبير دو طون اللي هو الزمن، روبير ساعه. اوكي. دونك لو ريفيرونسيال هو لا سوم، هو بجوج بيهم. يكون عندك ان ريفيرونسيال زدتي عليه واحد لورلوج، دونك هذيك الساعه اولا كيكون عندك واحد روبير سباسيال زدتي عليه اون هورلوج كيعطيك اون ريفيرونسيال. دونك كاين بزاف اللي كيخلطوا ما بين الريفيرونسيال والروبير سباسيال اللي هو اي جي كا، اون فيت ماشي بحال. داكور. دونك كناخذ واحد الفيكتور واحد اخرى اللي هي او بي، لي كوردوني ديالها اكس بي اي، واي بي جي، زد بي كا. و او سي هي اكس سي اي بلس واي سي جي بلس زد سي كا. دونك لي زوبيراسيون اللي كنعرفوا لا سوم مثلا ديال او ا زائد او بي. دونك لا سوم او ا زائد او بي شنو كنديروا؟ دونك نزيدوا واحد لونطاسيون جديده جو بونس ديجا شفتوها في الباك، كنديروا لها اكس ا بامكاننا نرمزوا الفيكتور كنرمزوا لها بواحد الفيكتور بواحد الكولون اكس ا واي ا زد ا، وهنا كندير لا باز ديالي. دونك هذه كتسمى اون باز. في الاول نتوما ما كنتوش كديروها، علاش؟ حيت ما كنتوش كتهضروا على بزاف ديال لي روبير. في لاكور السينماتيك اللي غادي نهضروا عليها هذا العام غادي يقدروا يكون عندك ثلاثه ديال لي روبير، اربعه ديال لي روبير، كل واحد بلا باز ديالو. دونك ديك الساعه خصك اوتوماتيكمون تكتب لي هاد اي جي كا هنايا وتكتب لي في انا باز من اكسبريميها. اوكي. نشوف غير لي كومونتير. هذا الدرس ديال الميكانيك دو بوين
في اللي سولني ما درناش هذا الدرس واش كيهضر على الباك ولا على السوب حيت السوب مازال بديتو خوف مثلا لا استاذ داك الدرس ديال الجيومتري دون ليسباس ما قريناش. تا هو ما قريتش الباك داكور اوكي. لحد الان واش مفهوم هذا الشيء اللي كندير دابا كنحاول نبسط يعني كنهضر على كل شيء لحد الان واش مفهوم هذا الشيء دونك عندي واحد المتجهه في الفضاء هذيك المتجهه الا بغيت نعرفها فين كاينه خصني ثلاثه ديال الاعداد خصني الاكس والاي والزد ديالها تسمى اوكي. عندي جوج المتجهات بغيت ندير لاصوم ديالهم شنو كندير غير لاصوم ديال هادو كيتسموا لي كوردوني اوكي. غادي نسميهم لي كوردوني كارتيزيان ديكارتيه حيت اكس واي زد اوكي. دونك هذه غير نوتاسيون او بي تي بامكان لي نوطيها سو فورم ديال كولون. دونك اللي ما فهمش شي حاجه يوقفني قبل ما نزيدو شي حاجه اللي هي معقده. سي بون لحد الان واش كلشي مفهوم؟ وي اوكي داكور. دونك فاش كتكون لا سيونس فيها لانتيراكسيون كتكون مزيان. دونك بالنسبه لاو ا شنو قلنا الاحداثيات ديالها هي اكس ا واي ا زد ا. بالنسبه لاكس او بي الاحداثيات ديالها هي اكس بي واي بي زد بي. ولا بغيت ندير لا سوم ديالهم شنو كندير تو سامبلومون لا سوم ديال لي كوردون دونك اكس ا بلس اكس بي واي ا بلس واي بي و زد ا بلس زد بي. دونك هذه هي لا سوم اي او الفيكتور اي اللي هي لا سوم ديال او ا زائد او بي. هندسيا خلاص كتعرفوا هندسيا الا درتي لا سوم ديال دي فيكتور شنو كنقصد بها هندسيا. عندي واحد الفيكتور هذا عندي واحد الفيكتور واحده اخرى دونك هذه هي او ا باغ اكزومبل هذه هي او بي دونك نسميها هذه هي او ا هذه هي او بي. الا بغيتي ديروا لا سوم شنو كديروا في الباك في السيزيام بليتو كنتو كتكونوا متوازي الاضلاع هنايا كتكونوا متوازي الاضلاع. اذا لا سوم ديال او ا زائد او بي شنو هي هذا الفيكتور هذه هي اي. هذه جيومتريكمون هكا كنمثل لا سوم ديال دو فيكتور. خص تكون ضروري نفس لا باز عاد باش يمكن لك دير لا سوم. الا ما كانوش نفس لا باز ما يمكنلكش دير لا سوم ديالهم. دونك هادو بجوج بهم اكسبريمين في اي جي كا او لا الا ما كانوش اكسبريمين في نفس لا باز خصك تقلب على باز اون فونكسيون ديال لا. دونك دابا نشوفوا هاد لي كات فيغور كاملين. راه كاين لونجسترومون دونك راه مطلق لونجسترومون. سي بون شباب اوكي. خلاص لا ملتيبليكاسيون ديال واحد الفيكتور دونك الا عندك عاوتاني واحد الفيكتور او ا ضربتيها باغ ان سكالير لامدا اون فيت شنو كدير كتضرب لي كوردوني باغ هذاك لامدا. دونك لامدا كضربها في اكس ا لامدا كضربها في واي ا ولامدا كضربها في زد اوكي. شنو معنى عاوتاني جيومتريكمون ملتيبليي ان فيكتور باغ ان سكالير شنو كدير مثلا هذه هي الفيكتور ديالك في ايماجين هذه هي في انت بغيتي جوج في دونك تو سامبلومون شنو كدير هذا الفيكتور كدوبلها وكتعطيك جوج في. دونك هذه هي جوج في. دونك الا ضربتي باغ ان نومبر بوزيتيف كتمشي هكا الا ضربتي باغ ان نومبر نيجاتيف كتمشي العكس ديال الفيكتور ديالك اوكي داكور. ندوزو دابا لواحد البروبريتي امبورطونت اللي هو لو برودوي سكالار. دونك لو برودوي سكالار غادي نحتاجو بزاف دونك عليه غادي نديرو وغادي نقول لكم علاش نحتاجوه باش غير تشوف لا كيسيون تعرف تخدم برودوي سكالار. دونك لو برودوي سكالار ما بين دو فيكتور نون نول دونك او ا باغ اكزومبل كنرمز له بواحد البوان او ا او بي. دونك شنو كدير تو سامبلومون لو موديول ديال او ا او لا نورم ديال او ا كضربها في لا نورم ديال او بي في الكوسينوس ديال الزاويه بيناتهم. دونك ايماجيني هذه هي او ا وهذه هي او بي وبيناتهم واحد لونغل الفا. دونك شنو هو لو برودوي سكالار علاش سميتو سكالار حيت هذا لو ريزولتا سي ان سكالار هذا عدد هذا عدد هذا عدد دونك عدد في عدد في عدد كتعطيني عدد اوكي. دونك علاش سميناه سكالار. دونك عندي هاد لا غولاسيون هادي ولا خدمت بلي كوردوني يعني او ا خدمت بلي كوردوني ديالها اللي هما اكس ا قلنا واي ا زد ا برودوي سكالار اكس
B, Y, B ou Z, B. Donc, le produit scalaire, je me dire tout simplement XA, XB, زائد YA, YB, زائد ZA, ZB. OK. Donc, هنا عندك جوج ديال لي ميثود. الا كنتي كتعرف لي نورم، مثلا كنتي كتعرف لا نورم ديال او ا، الطول ديال او ا هي 3 او بي هي 6، كدير 3 في 6 في الكوسينيس ديال الزاويه بيناتهم. اما الا كنتي كتعرف لي كوردوني ديال الفيكتور، يعني كتعرف الاكس ا والاي ا وزد ا والاكس بي والاي بي وزد بي، كتستعمل هاد لا ريلاسيون هادي. دونك في لي زيكزارسيس ديما بقى نستعمل هاد لي دو ريلاسيون في نفس الوقت. دونك لي بروبريتي ديال هاد لي برودوي سكالير خاصكم تعرفوا بان او ا سكالير او بي بحال او بي سكالير او ا، ما كاين حتى شي مشكل. دونك هذه كتسمى لا كوميتاتيفيتي في لاخر في المات. كاينه لا ديستريبيتيفيتي، دونك الا كانت عندك او ا سكالير او بي زائد او سي، دونك بحال الاعداد، دونك يمكن لك تنشر، ما كاين حتى شي مشكل، او ا سكالير او بي زائد او ا سكالير او سي. سي بون. هاد الاخر مهم بزاف. الا كان عندي او ا سكالير او بي ايكال زيرو، سا في دير كوا؟ دونك نستعمل لا فورمول الاولى. قلنا شنو هو البرودوي سكالير؟ هو او ا في او بي في الكوسينوس ديال الفا. سي بون. اييه بيربونديكولار، دونك برافو. دونك الا تختزلت هذه مع الزيرو، غتبقى لي بان الكوسينوس ديال الفا ايكال زيرو. فوقاش الكوسينوس ايكال زيرو؟ الا كانت الفا ايكال ا بي سور 2. Ça veut dire quoi alpha est égal à pi sur 2؟ Ça veut dire que OA مالها مع او بي الا كانت بيناتهم الزاويه ديال بي سور 2، يعني غادي يكونوا بيربونديكولار. دونك هذه مهمه بزاف. شي بعض المرات في لي زيكزارسيس ديال لا ميكانيك كيقول لك مونطري واحد جوج ديال لي فيكتور، سوا لا فيتاس مثلا مع البوزيسيون، سوا لا فيتاس مع الاكسيليراسيون، كيقول لك مونطري كي سون بيربونديكولار. دونك شنو كتستعمل انت اوتوماتيكمون؟ خصك تبين بان البرودوي سكالار ايتيغال على زيرو تو سامبلومون. ياك؟ وي. اوكي. اها. دونك دونك هذه اول حاجه. دونك لو برودوي سكالار، دونك نحاول ندير واحد الشيما. بيان سور الا كانوا شنو كتسمى نزات لي لو تيرم متاليه. اوكي. دونك الا كانت بيناتهم متوازيين، شنو غادي يكون هذيك الساعه لو برودوي سكالار؟ موان دونك دونك غنحط هنايا خلاص الزاويه بيناتهم الا كانوا متوازيين، الزاويه بيناتهم سواء غادي تكون زيرو سواء غادي تكون بي. ياك؟ زيرو ولا بي؟ زيرو ولا بي، سواء غادي يكون جوج بيهم غادي في نفس الاتجاه متوازيين، سواء غادي تكون وحده غاديه الفوق والاخرى غاديه لتحت. اوكي. دونك غادي نشوفوا لو برودوي سكالار شنو يمكن لي نستعمل به ولا شنو يمكن لي ندير به ابخي. دونك بالنسبه لو برودوي سكالار، نسيت ما درناش على هذه العلاقه، عندها علاقه بلا نورم. دونك اول حاجه قلنا الا بغيت نبين بان دو فيكتور سون بيربونديكولار، دونك اوتوماتيكمون خصني نبين باغ اكزومبل لو برودوي سكالار est égal à 0. عدد زيرو ماشي فيكتور، زيرو عدد. الا بغيت نحسب حتى لا نورم، حتى لا نورم عندها علاقه، او لو موديول عنده علاقه بلو برودوي سكالار. باغ اكزومبل الا بغيت لو موديول ديال واحد الفيكتور في، شنو كندير لا راسين ديال في سكالار في تو سامبلومون. اوكي. دونك بغيتي تحسب لا نورم انطلاقا من المتجهه، شنو كدير؟ كدير غير لا راسين ديال في سكالار هي النسبه. دونك البرودوي سكالار كنحسب به حتى لا نورم. سي بون. دونك برودوي سكالار قلنا بيربونديكولار. الا بغيت نعرف الزاويه entre deux vecteurs, angle entre deux vecteurs, donc كنستعمل لو برودوي سكالار entre deux vecteurs. شنو هو الكوسينوس الفا؟ قلنا هو او ا سكالار او بي مقسوم على او ا فوا او بي. غير هذيك العلاقه الاولى عاود ديفينيتها، هذه العلاقه هذه عاود موديفيتها وصافي. داكوغ. دونك الا بغيتي تخرج الزاويه بيناتهم، شنو كدير او ا سكالير او بي. مثلا كيكون عندك او ا وعندك الفيكتور او بي وعندك لو موديل ديالهم، وكتخرج الكوسينوس ديال الفا، اذا اوتوماتيكمون كتعرف الفا. اوكي. دونك لحد الان كلشي باين. دونك
دونك في لي زيكزيرسيس حدا كيفاش يقول لك حسب لي لا نورم، قلت لك غادي تستعمل هاد لا غولاسيون هادي. دونك هاد لا نورم ديال واحد الفيكتور في شنو هي تو سامبلومون في سكالير في. كنبين بان دو فيكتور سون بيربونديكولير بالبرودوي سكالير، وإلا قال لي حسب لي لونغل اونتر دو فيكتور. غندوز دابا لو برودوي الثاني اللي هو لو برودوي فيكتوريال الجداء المتجه. دونك نورمال هادشي كان كيتقرا في الباك كان كيجيكم شويه ساهل، بويسك تحيد في المات شويه مشكل. اوكي دونك حيد الميكرو. اوكي عرفتيني شنو هو لو برودوي فيكتوريال اونتر دو فيكتور؟ دونك على سميتو فيكتوريال حيت لو ريزولتا غادي يكون فيكتور. امول الميكرو وهاديك. وي محمد خرشافي بغيتي تسول؟ استاذ بغيت نسول. استاذ ديك لا نورم ديال في ما فهمتهاش زعما كيفاش غاسين ديال في فور في. اوكي دونك هذه اون غولاسيون. الا بغيتي تلقى لا نورم يعني الطول ديال واحد المتجهه شنو كدير؟ مثلا ايماجيني عندي او ا هي 3 اي. دونك نديرو اكزامبل كنخليو حتى اوكي دونك عندي او ا هي هذه. قلت لك حسب لي لا نورم ديال او ا. لا نورم ديال او ا غادي تستعمل هاد لا غولاسيون هذه اللي هي او ا سكالير او ا. دونك شنو غادي تعطيني؟ شنو هو لو برودوي سكالير هنايا؟ دونك الا بغيت ندير او ا سكالير او ا، دونك شنو هي او ا؟ قلنا هي 3 2 1 سكالير 3 2 1. دونك شنو هو لو برودوي سكالير؟ قلنا كندير 3 في 3 هي 9، 2 في 2 هي 4، 1 في 1 هي 1. دونك شنو كتعطيني؟ كتعطيني 14. دونك كنجي لهنا كنكتب هي راسين ديال 14. اولا نتوما كنتو درتو لا غولاسيون ديريكت. شنو هي لا نورم ديال او ا؟ كنعرفوا هاد لا غولاسيون هادي. دونك اون فيت راه جات من هنا. لا نورم ديال او ا شنو كنتو كديروا؟ كنتو كتشدوا اكس ديال ا او كاري y ديال ا او كاري بلس زد ديال ا او كاري. دونك هاد لا غولاسيون اللي نورمالمون غتكون ديجا شفتوها في الباك. اوكي مي لا غولاسيون من جات هادي راه جات من هادي. اون فيت لا نورم ديال واحد الفيكتور راه هي لا راسين ديال لو برودوي سكالير، عندها علاقه بلو برودوي سكالير. اوكي سي بون داكور. دونك كنحيد هذا ندوزو لو برودوي فيكتوريال. Produit vectoriel entre deux vecteurs. Donc, le produit vectoriel, أول حاجة, c'est un vecteur. Le résultat, c'est un vecteur. اللي كنعرف على le produit vectoriel, كنعرف la norme ديالو. مثلا كنرمزلو هكا او ا فيكتوريال بي، غادي نسميه هو دبليو حيت قلنا c'est un vecteur. اللي كنعرف غير الموديل ديال هاد دبليو هذا. اوكي الموديل ديال هاد دبليو هو او ا فوا او بي فوا هاد المرة سينوس ديال الفا اون فالور ابسولو. C'est bon. Donc, هاد دبليو هذا اللي هي كتساوي او ا برودوي فيكتوريال او بي قلنا عندها واحد الاتجاه. المشكل فين كاين؟ هو خصني نحدد الاتجاه ديالها. دونك الاتجاه ديالها ما عرفتش ديجا شفتوا لا ريغل ديال لا مان دروات. انسى. وي ديجا شفناها. اوكي شومانيتي بونوم طومبير. دونك حتى هنا يمكن لك تستعمل لا ريغل ديال لا مان دروات. دونك ولا تيربوشون اللي بامكاني نديرها هنايا في الطبله في الطابلو في الطبله. دونك تيربوشون هي اللي ساهله. دونك او ا فيكتوريال او بي. دونك اول حاجه كنسول راسي واش غادي من او ا عندي او ا عاد فيكتوريال او بي، حيت من بعد غادي نشوفوا بان هاد لو برودوي فيكتوريال اللي اونتي كوميتاتيف ماشي بحال او ا فيكتوريال او بي بحال او بي فيكتوريال او ا. كنزيد واحد المهم. اوكي دونك فاش كنقول او ا فيكتوريال او بي راه ماشي بحال او بي فيكتوريال او ا. داكوغ دونك الا مشيت من او ا لاو بي كنمشي في هاد لو سونس هذا ياك، في هاد لو سونس من او ا فيكتوريال او بي. هكا الا سولتك ايماجين عندك واحد البوشونه ديال واحد القريعه ودورتيها في هاد لو سونس هذا. دونك هذا راه سي ان بلون، هذا راه ان بلون ديال هاد او ا او بي. اوكي دونك ايماجينيو على راه واحد المستوى في او ا وفي او بي. دونك نتمنى نزيد لكم 3 ديمونسيون هنايا كما كنشوف هنا. اوكي دونك الا مشيتي في هاد لو سونس دونك حط قدامك واحد القريعه ودور في هاد لو سونس من او ا لاو بي. واش القريعه غادي تحل البوشونه غادي تحل ولا غادي تحل؟ غادي تحل. دونك دبليو غادي تكون الفوق.
غتكون في هذا لو سونس غادي تكون عموديه. اول حاجه غتكون عموديه على او بي، غتكون عموديه على او ا. وإلا بغيت او بي فيكتوريال او ا، يعني غادي نمشي من او بي ل او ا. الا مشيتي في هذا لو سونس شنو كدير؟ كتسد شي حاجه، يعني دبليو غادي تكون لتحتها حيت كتسد، دونك البوشونه كتهبط لتحتها. سي بون باينه هاد الراجل ديال تيغ بوشون؟ Oui. Ok. Oui. كاين حتى لا ريغل ديال. Vous pouvez répéter parce que j'ai pas vraiment compris le concept. D'accord. Donc غادي نشوف غير حيت هنا صعيب نرسم 3 ديمونسيون، دونك جو في اسيي. اوكي. دونك ايماجيني. اوكي. دونك ايماجيني عندي واحد الفيكتور يو، نخربها شي شويه، وفيكتور دبليو هنايا بجوج بهم كاينين في ان سيغتان بلون. هاد في هاد لو بلون هذا، دونك هادو واحد المستويات، ان بلون ديال واحد الفتار. غنحاول نبين لو بلون. اوكي. دونك انا قلت لك حسب الفيكتور دبليو تيل كو دبليو ايت ايغال ا يو فيكتوريال في، شنو هي لا ديريكسيون ديالها؟ دونك شنو قلنا كنستعملوا لا ريغل ديال تيغ بوشون. دونك تيغ بوشون شنو كتقول لي؟ كتبدا من يو وكتمشي للفي، ياك؟ دونك هنايا كنطراسي ان سيغتان سونس، ياك؟ بحال عندي واحد الاتجاه. هذا الاتجاه هذا ايماجيني بحال اللي عندك هنايا واحد باش كيحلوا هذيك قرا هذا الفيلم. اوكي. الا دورتي هذه اللعيبه هكا، دورتيها في هذا لو سونس هذا، واش غادي تحل ولا غادي تسد؟ دونك ايماجيني بحال كيما يكون عندك واحد القريعه وكدور في هذا لو سونس هذا. يلا كنحل ولا كنسد؟ من يو لفي On ouvre. ونوف. دونك اوتوماتيكمون دبليو غادي تكون الفوق، غتكون هنايا. بيان سور دبليو خصها تكون بيربونديكولير على يو وخصها تكون بيربونديكولير على بي. وإلا بغيت في فيكتوريال يو، دابا في فيكتوريال يو يعني في هذا الاتجاه هذا، في هذه الحاله دبليو غتكون لتحتها حيت كنسدو. وي غادي تسجل. وي Merci سي بون. monsieur. Oui, c'est bon. داكور. Merci. دونك هنايا شويه صعيبه، دونك دابا نحاول ندير، ما عرفتش كان عندي واحد الفيديو في لاشين، دونك كنشرح بيدي شي شويه كتجي باينه، مي في دو ديمونسيون في طابلو ما عرفتش واش بان لكم ولا ما تبانلكمش. دونك ابخي غادي نديرو دي زيكزارسيس بيان سور. اوكي حيت كتطلع. اوكي وي سي سا. دونك في هذا لو برودوي سكالير ولا البرودوي فيكتوريال كنعرفوا غير لا نورم، كنعرفوا بان لا نورم ديال او ا فيكتوريال او بي شنو قلنا؟ شنو هي لا نورم ديالها؟ هي لا نورم ديال او ا فوا لا نورم ديال او بي. دونك لا نورم شي بعض المرات كنكتبها بحال هكا، شي بعض المرات كنكتبها بحال هكا، شي بعض المرات تلقاوها بحال هكا بحال. اوكي. دونك لا نورم ديال او ا في لا نورم ديال او بي، وفي عاد الكوسينوس كاين دابا السينوس. اوكي. بويسك هذه سي نورم، دونك النورم راه كتبان هي لا فالور ابسولي تكون بوزيتيف. دونك هاد السينوس ديال الفا خصني اوبليجي ليه يكون بوزيتيف حتى هو. اوكي. دونك لو برودوي فيكتوريال فوقاش غادي يكون ايتيغال زيرو؟ فوقاش تكون او ا ايتيغال فيكتوريال او بي ايتيغال زيرو؟ يلا شكون عطينا لك كولينيير. لا نمشيو غير بشويه، خصهم يكونوا كولينيير. يعني خص تكون السينوس ديال الفا مالا خصها تكون سوا السينوس ديال الفا ايتيغال زيرو، ça veut dire alpha غادي تكون سوا زيرو سوا بي، ودو فيكتور بيناتهم الزيرو ولا دو بي، مثلا يو و في. هنا راه شنو هي اللونغ اللي بيناتهم؟ راه زيرو. وإلا كانت يو باغ اكزومبل هكا و في هكا، يعني غادي تكون كولينيير. اوكي. دونك كنقولوا كولينيير. دونك في هذه الحاله كنقول بان او ا الي كولينيير مع او بي. و ça veut dire quoi en d'autres mots collinéaire؟ ça veut dire qu'au A كتساوي واحد العدد فوا او بي. هذه معنات كولينيير. j'ai aucune idée. معاد شنو كتقصد؟ دونك عندي ثاني لا ديستريبيتيفيتي. قلنا هنايا لو برودوي فيكتوريال اللي اونتي كوميتاتيف حيت او ا فيكتوريال او بي هي ناقص او بي فيكتوريال او ا. كاينه اون اوتر ميثود دابا اللي كنتي كتعرف لي كوردوني ديال او ا. مثلا او ا كتعرف غير لي كوردوني ديالها، ما كتعرفش لا نورم ديالها بحال هكا. دونك الا كنتي كتعرف لا نورم كتستعمل هاد لا غولاسيون، اما الا كنتي كتعرف لي كوردوني شنو غادي دير؟ مثلا او ا فيكتوري او ا اكس ا واي ا زد ا و او بي
XA, XB, YB, ZB. OK? Donc, il a besoin de le produit vectoriel انطلاقا من هاد les coordonnées. Donc, عقلوا على هاد لا غير. صراحة في الباك كيهني لكم هاد الشيء. L'enregistrement غادي يكون سواء في لاشين سواء غادي نصيفطو لكم اون بريفي في اللين ديال التليجرام. التليجرام هو اللي كيسيبورتي لي فيديو. اوكي دونك ارجع لهنا XA YA ZA فيكتوريال كندير هذا الرمز هذا XB YB ZB. اوكي دونك كي كندير نحسب هذا البرودوي فيكتوريال تو سامبلومون كنضرب على السطر الاول كنضربوا على السطر الاول وكتحسب ديتيرمينون YA شنو يبقى لي؟ يبقى لي هدف هذا هو الديتيرمينون غنكتب الديتيرمينون احسن. دونك كتبقى لي YA YB ZA ZB هادشي كامل سويفون اي. داكور هنا لا ريغل كتقول لي خصك تزيد واحد الناقص وغادي نضرب دابا على السطر الثاني. الا ضربتي على السطر الثاني شنو غادي يبقى لك؟ غتبقى لك XA هادي وهادي هادي وهادي. نعاود نكتب هاد الديتيرمينون هذا دونك نحيد هذيك الكاريات باش ما نذوقكمش. دونك شنو غيبقى ليا؟ غتبقى ليا XA XB ZA ZB هذه غتكون سويفون جي زائد الا ضربتي على السطر دابا التالي. دونك الا ضربتي على السطر التالي شنو غتبقى لك؟ شنو هو الديتيرمينون اللي غادي يبقى لك؟ غتبقى لك XA XB YA YB فاش الفيكتور الثالثه اللي باقيه ليه هي ك. بيان سور هنا راه نورمالمون خصني نكتب اي جي ك وهنايا اي جي ك. سي بون. والديتيرمينون خلاص كتعرفوا تحسبوا الديتيرمينون كدير هدف هذا ناقص هدف هذا هدف هذا ناقص هدف هذا هدف هذا ناقص هذا. اوكي دونك هذا هو الديتيرمينون. دونك تجيني وي الخدعه عاود تشرح البارتي الاخريه. اوكي دونك دابا كما قلت لكم الفيكتور ديالك سواء كيعطيك في التمرين الفيكتور كتعرف لا نورم ديالها اولا كتعرف لي كوردوني ديال الاكس والاي والزد. دونك قلنا الا كنتي كتعرف لي نورم وقال لك حسب لي لو برودوي لا نورم ديال البرودوي فيكتوريال كتستعمل هذه العلاقه هذه كتعرف لا نورم ديال او لا نورم ديال او بي. مثلا كيقول لك في التمرين بان او ا ايتيغال 3 باغ اكزومبل او بي ايتيغال 2 يعني كتعرف لي نورم ديالهم وكتعرف بيان سور حتى الفا دونك باش تستعمل لا ريلاسيون. اما شي بعض المرات ما كيعطيكش لي نورم كيعطيك لي كوردوني ديال الفيكتور كيعطيك اكس والاي والزد ديالها. سي بون دونك الا كنتي كتعرف الاكس والاي والزد ديال لي فيكتور ديالك خصك تستعمل هذه الطريقه هذه باش تحسب البرودوي فيكتوري. داكور دونك هذه الطريقه هذه شنو كتقول لي؟ كتستف لي كوردوني اكس ا واي ا زد ا وهنا كدير اكس بي واي بي زد بي. وشنو كدير؟ اول حاجه باش تعرف لا كومبوزون سويفون اي شنو كدير؟ كتضرب على السطر الاول وكيبقى لك هذا كتكتبوه هنا. داكور دونك هذا اللي هنايا هذا اي ا زد ا راه هو هذا اي ا زد ا و اي بي زد. سي بون. شنو كتقول لي عاوتاني لا غير كتقول لي زيد واحد الموان وضرب على السطر الثاني. اوكي دونك دابا ضرب اوكي ضرب على السطر الثاني. شنو هو الديتيرمينون اللي غادي يبقى لك؟ غتبقى لك اكس ا اكس بي ها هو اكس ا اكس بي وهذا مشى غتبقى لك هنايا زد ا زد بي زد ا زد بي. داكور كتقول لي عاوتاني وكتضربها في جي في الفيكتور جي وكتزيد عليها كتضرب دابا على السطر الثالث. شنو غادي يبقى لك الديتيرمينون اللي غادي يبقى لك؟ يبقى لك اكس ا اكس بي واي ا واي بي. اوكي دابا نصيفط لكم لي ليان اون فوا نسالي لا سيونس نصيفط لكم لي داك اللي سولني واش مفهومه هذه. مفهوم استاذ شكرا. داكور ماشي مشكل. دونك هنايا غادي نحسب هذا الديتيرمينون هو كتشد هذا الاولى كتضربو في كدير هدف هذا وكنقص منه هدف هذا هو التعريف ديال الديتيرمينون. دونك اي ا زد بي ناقص زد ا واي بي هادشي كامل قلنا سويفون اي. ما ننساش هذا الموان ديما الدراري كينساوها. هنا عاوتاني اكس ا في زد بي ناقص زد ا اكس بي سويفون جي زائد شنو تبقى لي هنايا؟ يلا شي واحد يفتح لي الثالث نشوف واش متبعين. اكس ا و اي دونك اكس ا موان y b x b moins y.
YA fois XP ou la XP fois Y suivant le cas. Donc, c'est le produit vectoriel qui est les coordonnées. Donc, c'est une méthode mémotechnique. Je vais vous la relation de درت لكم هاد اللعيبه ديال خصك تضرب عليها هذه دونك كل بروف عنده الميثود ديالو باش كيخرج يعني ما كاينش ميثود وحده اوكي بيان سور فاش ندوزو لي زيكزامبل ليكزارسيس غادي نحاولوا نديروا شي اكزارسيس فيها الحاجه الثالثه ما غاديش نحتاجوها في هذا الكور هذا ما خصكم تكونوا عارفينها هو لو برودوي ميكس دونك برودوي ميكس بلاتي نسيت واحد اللعيبه بلاتي واقيلا ما هضرتش عليها اوكي دونك هذا لو موديل هذا شنو كيعني لي جيومتريكمون هذا الموديل هذا دونك كنحاول نحيد هذه دونك نسيت ما هضرتش على الجيومتريكمون شنو كيعني دونك ايماجيني عندك واحد الفيكتور هكا يو واحد الفيكتور في دونك لو موديل ديال يو فيكتوريال في en fait راه هو هذا راه عدد ياك يو فيكتوريال في الموديل ديالها راه عدد en fait شنو كيمثل ليا la surface entre ou la compris entre les deux vecteurs. OK donc الا بغيتي تعرف هذا لا سيرفاس هذا كتكون متوازي الاضلاع بغيتي تعرف هذا لا سيرفاس هذا اس سميه اس راه هو en fait هو لو موديل ديال يو فيكتوريال في اوكي دونك فاش نبغي نحسب لا سيرفاس اللي كيحصروه لي واحد جوج ديال لي فيكتور كنستعمل لو برودوي فيكتوريال باش نبغي نبين واحد دو فيكتور سون كولينيير خصني نستعمل لو برودوي فيكتوريال سي لو برودوي فيكتوريال يكون ايكال ا زيرو كور ديال الميكانيك دي بوين تقربنا نسالي واحد قال لي ان كور هذا دونك ouais donc هذا غير رابيل ماتيماتيك دونك واخا ماشي ما غاديش ندخلوا في لا ميكانيك دي بوين دونك رابيل ماتيماتيك ضروري غادي يدوز لنا اوكي ابري باقي لي واحد لو برودوي ميكس غادي نديفينيه وندوز نشوف واحد بي دي ديال لانسات تي دونك برودوي ميكس دونك شنو هو لو برودوي ميكس دو 3 فيكتور دونك ميكس خص يكون فيه البرودوي فيكتوريال والبرودوي سكالير علاه سميناه ميكس دونك خص يكون فيه ثلاثه ديال لي فيكتور دونك غنبدلو بحال هكا او ا او بي او سي en fait par définition هو او ا سكالير او بي فيكتوريال او سي اوكي دونك الا بغيت نحسب لو برودوي ميكس اوتوماتيكمون شنو خصني ندير اول حاجه غادي نحسب هذا لو برودوي فيكتوريال بداك الشيء اللي هضرنا عليه قبيلات والريزولتا غادي ندير له لو برودوي سكالير مع او كنعرف دابا نحسب البرودوي فيكتوريال كنعرف نحسب البرودوي سكالير وهذا البرودوي ميكس علاش ديفينيناه اون فيت شنو كيمثل ليا مثلا عندك ثلاثه ديال لي فيكتور او ا عندك واحد الفيكتور او بي وعندك واحد الفيكتور او سي هاد ثلاثه ديال لي فيكتور شنو كيحصروا ليا راه كيحصروا لي واحد الفوليوم هنايا parallélopipède اول حاجه بلاتي البرودوي ميكس سي ان فيكتور ولا سكالير دائما كنطرح هاد لا كيسيون scalaire سكالير شكون متفق شكون ما متفقش بلاتي نشوفوا واش غادي ندير ميلونجون لي دو استاذ واخا تعاود السؤال السؤال هو واش هاد لو برودوي ميكس هذا الشيء اللي كتبت هنا بالصفر واش كيعطيني عدد ولا كيعطيني فيكتور يعطيني عدد يا واش متفق مع عدد سكالير اوكي سكالير علاش استاذ تعطينا فيكتور لا بلاتي نمشيو غير مشيه حيت لو برودوي فيكتوريال هذا غادي يعطيني فيكتور فاش دير البرودوي سكالير غادي يعطيك سكالير داكور دونك هذا راه عدد لو برودوي ميكس راه سي ان سكالير وهذاك العدد شنو كيمثل ليا في ماتيماتيكمون كيمثل ليا هذا لو فوليوم هذا كومبري اونتر 3 فيكتور نون كولينيير بيان سور مثلا هذه دونك الا بغيتي تحسبوا ان فوليوم شنو كدير كتستعمل لو برودوي ميكس اوكي لي بروبريتي ديال لو برودوي ميكس بامكانك تشونجي اول حاجه غادي نحاول ندير او ا وندير او بي هنايا وندير او سي هنايا دونك الا درتي اون روتاسيون horaire changer ici les vecteurs ما كاين حتى شي مشكل كيبقى il est égal ça veut dire que OA اعتبر هذه واحد هذه جوج هذه ثلاثه دونك OA سكالير OB فيكتوريال OC بحال او بي سكالير
خصني حتى نحافظ على الترتيب او سي فيكتوريال او ا وبحالها بحال او سي سكالير. شنو قلنا مور او سي كاينه او ا فيكتوريال او ياك او بي ياك. دونك هادو كاملين كنبينوا بانهم يسون ايغو. يعني الا مشيتي في هذا لو سونس هذا لو سونس اورير هاد لو برودوي سكالير il est invariant. Le produit mixte il est invariant. C'est bon? Oui. D'accord. Ok, donc d'abord c'est la dérivation vectorielle. Quand vous regardez c'est le produit cinématique. Au moins باش نعطيكم هذيك début باش تبداو le cours ديالكم. Donc العشرية هذا au moins تبداو الميكانيك تحيدوا عليكم. OM. Donc غادي ندوز la dérivation vectorielle. Donc dérivé ديال واحد la fonction كنعرفوها. Donc la dérivation scalaire كنعرفوها. حاجة جديدة هي la dérivation ديال واحد dérivation vectorielle. OK, une dérivation vectorielle. Donc عندي واحد OM واحد الفيكتور OM تقدر تكون position vecteur position xi plus yg plus zk. Bien sûr x هنايا شنو كيتسمى x de t و y de t و z de t الا كانت هذه الفيكتور position متجهة الموتور. شنو كيتسموا x و y و z كيتسموا les équations معادلات زمنية les équations horaires. ياك عقلتوا عليهم شويه؟ داكور. بغيت نحسب لا ديريفي ديال هاد لا فونكسيون هادي. دونك ديريفي ديال او ام ديال هاد الفيكتور او ام. بيان سور هنايا كنت غادي نهضر على لي فيكتور عندهم علاقه بالمرجح او لو ريفيرونسيال اوتوماتيكمون من بعد خصني نتعاون نقول فين درت الديريفي فين روبير درت الديريفي. مثلا هنا غادي ندير الديريفي في اي جي كا لو روبير اي جي كا اصلا عندي غير روبير واحد اوكي اللي هو اي جي كا لا باز ديالو هي اي جي كا اوكي. دونك خصني اوتوماتيكمون ندير لو روبير فين درت الديريفي كما قلت لكم. علاش؟ حيت من بعد فاش ندخل الشونجمون دو ريفيرونسيال غادي يكون عندي بليزيور روبير يقدر يكون عندك 3 4 ديال لي روبير. دونك هذيك الساعه خصك تحدد ليا فين درتي الديريفي ماشي بحال لي فونكسيون. لي فونكسيون سكالير اي سون انديبوندون دي روبير. باش كنقول لك الديريفي ديال اف المشتقه ديال اف راه ما كتقوليش فين مرجح درتي المشتقه. مشتقه اف كاينه مشتقه وحده. ولكن بالنسبه للمتجهات راه مهم خصني نهضر على الروبير فين درت الديريفي. اوكي. دونك بغيت ديري مثلا ديال او ام هنايا او ام هي اكس فوا اي. دونك اول حاجه عندي نحط لي بروبريتي قدامي. لي بروبريتي ديال الديريفي فيكتوريال تقريبا بحال سكالير. مثلا كانت عندك الديريفي ديال يو زائد في. شنو هي الديريفي ديال يو زائد في او اف زائد جي بريم؟ شنو كديروا؟ كديروا اف بريم زائد جي بريم. حتى انا غادي نكتب الديريفي ديال يو بارابور او طون زائد الديريفي ديال في بارابور او طون. اوكي. بغيت الديريفي ديال البرودوي سكالير. دونك شنو كندير؟ بحال الا عندك اف فوا جي عاوتاني بريم هي اف بريم فوا جي زائد جي بريم فوا اف. دونك هنايا هي دي يو بارابور ا دي تي سكالير في زائد يو سكالير ديريفي ديال في بارابور او طون. اوكي. ديريفي ديال واحد لا فونكسيون سكالير اف دو تي اولا نكتبوا لندا تي فوا يو. حتى هي غادي نستعمل تقريبا نفس هاد لا غولاسيون. خصني نحسب الديريفي ديال لندا حيت حتى هي راه فونكسيون ونضربها في يو زائد لندا الديريفي ديال يو. دونك كنستعمل هاد لا بروبريتي هادي بحال اللي خصني نحدي معاه هو الديريفي ديال البرودوي فيكتوريال. دونك الديريفي ديال البرودوي خصني حتى نحافظ على الترتيب. الديريفي بارابور مثلا ديال يو فيكتوريال في. هنايا خصني نكتب برودوي سكالير ماشي مشكل تقدر تبدا بفي موراها يو حيت قلنا له برودوي سكالير مالو الي كوميتاتيف. ولكن هنايا خصني اوتوماتيكمون غنكتب الديريفي ديال يو هي الاولى فيكتوريال في زائد يو فيكتوريال الديريفي ديال في. اوكي. دونك هنايا خصني نحدي مع الترتيب في لو برودوي فيكتوريال. سي بون. هاد لي بروبريتي مفهومين كما قلت لكم تقريبا كيشبهوا لي بروبريتي ديال لي فونكسيون سكالير. وي. اوكي. بالنسبه لكل سي كلير سي كلير سي كلير. Si je n'ai pas compris le dernier. التاليه
Ouais. Produit vectoriel, Oui. خاصك ديريفي بحال دير هذه بحال تستعمل هذه غير هنا خاصك تحافظ على الترتيب. مثلا عندك هنا يو فيكتوريال في خاصك تبدا بيو ديريفي يو هي الاولى ودير لها فيكتوريال في زائد يو فيكتوريال ديريفي ديال لا فيتاس سور لو طون. ما عندكش الحق تقلب حيت قلنا لو برودوي فيكتوريال مالو الي ما تنساوليش هاد لا ريلاسيون انتي كوميتاتيف. Ça veut dire quoi anti-commutatif? Ça veut dire que U vectoriel V مالها كتساوي ناقص V vectoriel U. ماشي بحال ماشي بحال البرودوي سكالير. البرودوي سكالير شنو قلنا على U سكالير V مالها بحال V سكالير U. ما كاين حتى شي مشكل قلبتي ما كاين حتى شي مشكل ما كتزيد لا سيم ولا والو. باغ كونطخ البرودوي فيكتور خصني ديما نحضي مع لا ديريفاسيون ديالو. سي بون؟ وي سي بون. اوكي. دونك تقريبا سالينا البارتي الاولى. دونك هذه نورمال كيديروا في واحد 2 سيونس. حنا نشوف دابا غير التي دي ديال الانسا تيطوان باش نلقى عاوتاني واحد دقيقه غير باش نشوف واش فهمتوا هاد لي كونسيبت هادو. انسا تيطوان انسا تيطوان 2020 اس 1 ميكانيك. الا سولتكم هادشي اللي هضرنا عليه دابا كامل عطيوني شي نسبه باش شحال فهمتوا واش 20% 30% 1%. باش نعرفوا واش هادشي هو هذاك باش ندوزو ليكزارسيس ولا فوق 50. 50% استاذ. حيت 50% كتفهم مع الاستاذ 50% كتفهم في الدار. مشجعه 50%. اوكي دونك نشوف واش فريمون كاين هذيك 50. نشوفوها. اوكي دونك هذا تي دي ديال الانسا تيطوان 2020. يلا عطاني 3 فيكتور. دونك هنا رمز لهم ا. دونك فيكتور بامكاننا نرمز لها غير ا ونكتب متجه من فوق منها ما كاين حتى شي مشكل. اوكي قال لي احسب لي نورم ديالهم. دونك هنا شنو عطاني لي كوردوني ديال لي فيكتور يعني هذا 3 جوج راسين 3 سواء كنكتبها سو فورم هكا سواء كنكتبها سو فورم ديال كولون حسن حيت لي فيكتور كنرمز لهم كولون ماشي لين. هنا كتشبه اللين هنا عندي واحد فيرغول. اوكي دونك من الافضل خاصك تكتبوها على سو فورم ديال كولون. يلا الا بغيت نحسب لو موديل ديال ا. شنو هو الموديل ديال ا؟ شنو هي لا غولاسيون غادي نستعملها بعدا؟ هي راسين ديال 3 كاري بلس 2 كاري بلس راسين 3 كاري. هي كنستعملها لا غولاسيون. اوكي دونك كتعرفوها دابا. دونك ما ننساش لا راسين بيان سور. دونك 3 كاري بلس 2 كاري بلس راسين 3 او كاري. دونك كتعطيني 9 بلس 4 بلس 3 راسين كتعطيني 13 راسين ديال 16 اللي هي 4. اوكي دونك بي و سي دابا كتعرفوها. اون ديدوير لي زيكسبرسيون دو فيكتور يونيتير اللي غاديه مع ا. دونك ا ايماجيني هذه هي ا. شنو قلنا الفيكتور يونيتير غنسميها يو ا. يلا شنو هي الديفينيسيون ديال الفيكتور يونيتير قلنا؟ شكون اللي عاقل عليها؟ Le vecteur sur le module. هي ا على الموديل ديالها. على الموديل. تري بيان. دونك هي شنو قلنا ا بامكاني نكتبها على هذا الشكل. هي 3 اي جوج جي راسين 3 كاري. سواء نكتبها بحال هكا سواء نكتبها سو فورم ديال فيكتور حسن هكا. والموديل ديالها قلنا هو 4. دونك كتجيك هي 3 كار اي 2 كار جي راسين 3 كار كار صافي. دونك هذه الفيكتور يونيتير اللي غاديه مع ا. دونك شنو هما لي بروبريتي ديال الفيكتور يونيتير؟ لا ديريكسيون ديالها هي لا ديريكسيون ديال ا ولا نورم ديالها هي واحد. بامكانكم تجربوا بان لا نورم ديال هاد يو ا هذا راه هي واحد. شنو هي لا نورم ديال يو ا؟ تشد هذه ديال او كاري زائد هذه او كاري زائد هذه او كاري دير لا راسين تلقى هي واحد. على سمينا يونيتير. سي بون. هنا قال لي on considère les angles θ A, θ B, θ C compris θ calculé cosinus ديال θ A هي l'angle entre UB و UC. يلا شنو كندير في الكوسينوس؟ فاش كنسمع الكوسينوس فاش خصني نفكر؟ فيكتور الاخر كوسكالير. برودوي سكالير. تري بيان. دونك هي لو برودوي سكالير entre UB هنا قال لي غير ما بين UB و UC
دونك خلاص سواء نكتب بي و سي ما كاين حتى شي مشكل حيت بجوج ما غادي يعطيو نفس الريزولتا مقسومه على قلنا الموديل ديال يو بي الموديل ديال يو سي. شنو هو الموديل ديال يو بي؟ يو بي راه سيت ان فيكتور يونيتير ياك هذه يونيتير وهذه يونيتير يعني الموديل ديالهم هي واحد ياك دونك كتبقى ليا غير يو بي سكالير يو سي دونك كنكون ديجا انا حسبت يو بي و يو سي دونك بيان سور يو بي كنحسبها بنفس لا ميثود. شنو هي يو بي؟ هي بي على الموديل ديال بي و يو سي هي سي على الموديل ديال سي. اوكي داكور دونك كوسينوس ديال تيتا بي تيديروها نفس لا ميثود دابا عرفتو دونك غنشوف الكوسينوس دابا راه برودوي سكالار. قال لي calculer les composants des vecteurs E1 E2 E3 tels que E1 شنو هي E1 هي UB فيكتوريال UC دونك شنو غادي ديروا غتكون ديجا كنعرفوا لي كوردوني ديال UB بهاد لا ريلاسيون هادي غتكون ديجا خرجتي لي كوردوني ديال UB غتكون خرجتي لي كوردوني ديال UC وتستعمل البرودوي فيكتوريال اللي هضرنا عليه قبيلات. عقلتوا كيف كنديروا نحسبوا البرودوي فيكتوريال؟ Oui, Donc, avec les trois déterminants. B fois UC fois كدير لي ديتيرمينون داكور دونك هادشي د المات راكم قاريين راكم جادين اون دي دي دونك E1 E2 دونك مازال ما هضرنا على شنو اون باز سي د باز اسيان نورمال. اوكي دونك لا باز غادي نديفينيها جو بونس سينيماتيك دونك اون باز عندي دو تيب دو باز دونك فاش كنهضروا على لا باز ديال واحد لو روبير غالبا كنخدموا لي باز اورتونورمي direct. Ok, ça veut dire quoi orthonormé? Ça veut dire que I mala est égal à G est égal à K est égal à ouais. Au normé, donc ortho là ça veut dire ils sont orthogonales, ça veut dire que I elle est perpendiculaire à G, elle est perpendiculaire à K. Donc هذه هي معنات orthonormé. هذه هي normée وهذه هي orthogonale. Orthogonal, il y a une exprimer mathématiquement. Ça veut dire quoi orthogonal de maths? Ça veut dire que I scalaire G. Ah, très bien. G scalaire K est égal à K scalaire I est égal à 0. Au direct, ça veut dire tout simplement بأن le produit vectoriel يحافظ على هذا الترتيب هذا يعني إذا ديتي I ودرتي لها فيكتوريال G خصك تلقى الفيكتور الثالثة اللي هي K. ديتي G درتي لها فيكتوريال كا خصك تلقى اي ما تلقاش شي موان وجديتي كا درتي لها فيكتوريال اي خصك تلقى جي دونك هاد ثلاثه ديال لي ريلاسيون بامكاني نجمعهم في ريلاسيون وحده هي كي كندير نجبد ثلاثه ديال ريلاسيون مثلا كدير اي وجي دونك هادو غير لي ميثود اللي خصكم تعقلوا عليهم باش ما تحفظوهم. الا مشيتي في هاد لو سونس يعني الا درتي اي فيكتوريال جي شنو خصك تلقى كا. الا درتي جي فيكتوريال كا شنو خصك تلقى الفيكتور هذه اللي في الاول اي داكور. وإلا درتي ك فيكتوريال اي شنو خصك تلقى عاوتاني خصك تلقى جي. دونك سوا كيديروا بحال هكا سوا بامكانك تكتبهم بحال هكا ونعاود هنايا اي. اوكي يعني درتي اي فيكتوريال جي خصك تلقى ك درتي جي فيكتوريال ك خصك تلقى اي. ونزيد نكمل حتى هنايا دونك نزيد هنا واحد جي درتي ك فيكتوريال اي شنو خصك تلقى جي. دونك الا حصلتي ثلاثه ديال لو ريلاسيون واحد جوج ثلاثه شنو كيكون عندك لا باز ديالك شنو كنسميها اون باز اللي هي ديريكت. سي بون دونك هذه مازال غادي نرجع لها لا ريلاسيون هذه. مسيو عملت مثلا جي برودوي فيكتوريال دي وجبرت موان كا هي هذيك صحيحه. دونك الا لقيتي جي حيت هذيك راه هي هذه الا كانت عندك جي فيكتوريال اي تيغال موان كا راه هي هذه اون فيت هاد لا ريلاسيون جوج لا ريلاسيون راه ايكيفالون. علاش حيت قلنا لو برودوي فيكتوريال مالو الي اونتي كوميتاتيف يعني الا قلتي مثلا لقيتي جوج مقلوبين خصك تلقى واحد الموا وصافي. داكور اوكي دونك هادشي خصكم تكونوا عارفين على لا باز ماشي معلومات يبين بان لا باز الي اورتونورمي بين بان ديريكت دونك خصك تبين هاد لي تخوا ريلاسيون اولا 9 ديال لي ريلاسيون اون فيت دونك دير ثلاثه ديال البرودوي سكالير ثلاثه ديال البرودوي فيكتوريال وتبين بان لي نورم ايغال 1 باش تبين بان ايميتير. اوكي دونك ليكزيرسيس الثاني فيه السينيماتيك حنا مازال ما هضرنا على السينيماتيك دونك جو بونس نوقفوا هنايا
باش ما نخلطوش دونك باش تكون هاد لابارتي غير ديال شابيتر واحد اللي هو الكالكول فيكتوريال. وان شاء الله الا قدنا شي وقت نزيد لكم شي سيونس بيبليك ديال السينيماتيك. دونك ما عرفتش واش سي بون لحد الان. استاذ عندي واحد السؤال. سير عندي واحد السؤال في داك التادي داك ليكزيرسيس اللي يلاه درنا. السؤال جوج وي داك الكوسيلوس تيتا لقينا في الاخر بلي هو يو بي فوا يو سي. هذيك راه فوا ياك ماشي سكالير. هذا برودوي سكالير تحسبو. كندير نحسب هذا خصني نخرج يو بي بهذه لا ميثود هذه اللي قلنا هنايا. دونك هاد يو بي خصني نصوبها بهذه لا ريلاسيون. يو سي نحسبها حتى هي بهذه لا ريلاسيون كما درت اليو ا. اوكي دونك يو ا راه بامكاني نكتبها على هذا الشكل ولا على هذا الشكل. نعاود نكتبها على هذا الشكل احسن. يو ا راه هي 3 كار 2 كار مثلا غاسين 3 كار ياك. هاد يو بي تحاول تكتبها حتى هي بهذه لا فورم هذه، و يو سي تحاول تكتبها بهذه لا فورم، وكدير لو برودوي سكالير اللي شفنا في الاول. وحيت دابا هما في داك السؤال الاول كانوا قالوا بلي يو ا يو بي يو سي اكسبرسيون. الو الكوسيلوس كان خصو يخرج لنا، خصو يعطينا ان نومبر. هو اللي خربقني. حيت هذا راه برودوي سكالير يعطيك واحد لو نومبر، يعطيك واحد العدد. هذا البرودوي سكالير ديال يو بي نصوبوها باش ما تمشيش. دونك نحسبوا يو سي يو بي بعدا. شنو هي يو بي؟ قلنا هي الفيكتور بي. شنو هي الفيكتور بي؟ هي جوج اي زائد راسين 3 جي زائد راسين 2 ك ياك. وشنو هو لا نورم ديالها؟ لا نورم ديال دابا راه كتعرفوا هي جوج او كاري 4 راسين 3 او كاري هي 3 راسين 2 او كاري هي جوج. دير هنا واحد لا راسين. دونك شنو غادي تعطيني تحت؟ غتعطيني 4 و 2 6 9 ياك. دونك راسين ديال 9 هي 3. دونك كتجيني 2 تيير اي زائد racine 3 sur 3 g زائد racine 2 sur 3 k. اللي بإمكاني نكتبها على هذا الشكل هذا 2 تيير racine 3 sur 3 خليها بحال هكا، وهنا racine 2 sur 3. سي بون. هذه هي يو بي. نزيدو نحسبو يو سي اللي هي قلنا سي على لو موديل ديال سي. شنو هي الفيكتور سي؟ هي واحد اي يعني اي زائد جوج جي زائد جوج ك مقسومه على راسين ديال واحد او كاري زائد 4 زائد 4. دونك سي تعطيني 3. دونك كتعطيني 1 على 3 اي زائد جوج على 3 جي زائد جوج على 3 ك، اللي هي بامكاني نكتبها على هذا الشكل 1 على 3 جوج على 3 جوج على 3. سي بون. دونك الا بغيت دابا نحسب الكوسينوس ديال تيتا عندي بي عندي سي، عندي يو بي عندي يو سي. دونك شنو قلنا البرودوي سكالير؟ شنو كدير هذا فوا هذا، يعني جوج على 3 في 1 على 3 اللي هي جوج على 9 زائد راسين 3 على 3 في جوج على 3. دونك راسين 3 على 3 في 2 sur 3 دونك نديرو هنا 9 2 راسين 3 sur 9 زائد هذا في هذا اللي هي راسين 2 sur 3 دونك 2 راسين 2 مقسومه على 9. اوكي دونك هنا غادي تلقى الكوسينوس ديال تيتا. بيان سور باش تلقى تيتا كدير كوسينوس موان 1 ديال ديك لا فالور اللي غتلقى هنايا ديال هذا العدد هذا. داكوغ واش مفهومه؟ صافي مفهومه شكرا. اوكي غير حاول تعاود تصوبوا هذا. دابا نصيفط لكم هذا الفيشي، ما عرفتش واش مهم ولا بلاش. جو بونس انتريسون نخلي لكم الفيشي باش بلا ما تعاودوا الفيديو من حتى زد، سيرتو بالنسبه اللي بداو معايا من الاول. اوكي اوكي دونك مور هذا الشيء كندخلوا في الكور في لابارتي ديال السينيماتيك. داكوغ دونك دابا نحط لكم الفيديو كما قلت لكم. دابا نصيفط لكم الفيديو الناس اللي عندهم امبيشمون. كاين دي كيسيون دونك اي سؤال واخا جينيرال باقي لنا واحد 10 دقائق. اللي بغى يطرح اون كيسيون كاين شي مشكل. اوكي اللي بغى يهضر تا هو. دونك كنوقفوا لونجسترومون.